بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. برحب بيكم في المحاضرة الثانية من محاضرات الأنالوج IC ديزاين. في المحاضرة دي هنعمل ريفيو سريع على السيركتس بيزكس والسيستمز بيزكس. فهنبص على الاوتلاين بتاع الليكشر بتاعتنا. الأول هنراجع على الحاجات الأساسية في السيركتس زي أومز لو، كي سي ال وكي في ال، ثيفرن نورتون إلى آخره، ونتكلم على الكاباسيتنس. بعد كده نتكلم شوية على السيستمز، هنراجع على بلاس ترانسفورم، البولز والزيروز، الفريكونسي ريسبونس بتاع البيزك سيركتس، الفيرست اوردر سيستمز والسكند اوردر سيستمز. اومز لو زي ما احنا عارفين بيقول لك علاقه الفولت بالكرنت في الريزيستنس. ببساطه بيقول لك ان الفي بتساوي الاي في ار، فالفي هنا فوق اهو بيساوي الاي في الار. لو انت عايز تجيب الاي، فالاي هيبقى بيساوي الفي على الار. فلو جيت ارسم الريليشن دي كده اهو، لو حطيت الفي هنا على الاكس اكسس وحطيت الاي على الواي اكسس، فببساطه بيقول لك ان انا عندي علاقه خط مستقيم. هو ده اومز لو ببساطه، يعني كل ما هزود الفولت كل ما الكرنت هيزيد. السلوب بتاع الخط المستقيم ده هو ايه؟ طبعا السلوب هو 1 على ار، ما هواش الايه، ما هواش الار. السلوب بتاعي هو دلتا واي على دلتا اكس، والواي عندي هي الكرنت والاكس هي الفولتج، فاي على في بيديك كوندكتنس طبعا، مش بيديك ريزيستنس. القانون الثاني الفاندامنتال عندنا في السيركت اناليسيس هو الكي سي ال. كي سي ال بيقول لك ايه؟ بيقول لك ان sum of all currents flowing into a node is zero. يعني لما اجي على اي نود كده اهو، سيجما الكرنتس في النود دي هيساوي صفر. بس طبعا لازم اخد بقى كل كرنت بايه؟ لازم اخد كل كرنت باشارته. ففي المثال بتاعي هنا مثلا انا عندي اي 1 واي 2 واي 3 كلهم داخلين، وانا هاخد الداخل اكنه اشارته موجب. طبعا ما تفرقش، المهم تاخد بس كونفنشن بتثبت عليه. فعندي هنا اي 1 واي 2 واي 3 كلهم بالبوزيتيف، اي 4 خارج، فاي 4 هنا بالنيجاتيف. مجموع الكرنتس كلهم بيساوي ايه؟ بيساوي صفر. اللطيف بقى ان انت الكي سي ال ده مش لازم تطبقه على نود، في الحقيقه انت ممكن تطبقه على اي كلوزد سيركت. يعني لو انت عندك اي دايره معقده مثلا اهو بالشكل ده كده اهو، بغض النظر بقى الدايره دي بيكون فيها ايه، لو انت خدت بقى اي جزء من الدايره دي كده اهو، انت عندك كونكشنز كتيره هنا، اي وايرز بالشكل ده كده، ولو جيت هنا وعملت دايره مقفوله بالشكل ده كده اهو، دي كده بنسميها سوبر نود. بنقول ايه بقى؟ بنقول ان كل الكرنتس اللي داخله في الدايره المقفوله دي قد كل الكرنتس اللي خارجه من الدايره المقفوله دي. يعني بقدر اطبق كي سي ال مش على نود صغيره، لا، على سوبر نود. السوبر نود اللي هو اي ايه؟ اللي هو اي سطح مغلق زي ما احنا ايه، زي ما احنا شايفين هنا اهو. القانون الثاني الفاندامنتال عندنا هو الكي في ال. الكي في ال بيقول لك ان الفولتجز المجموعه برضو اكروس اني كلوزد لوب از زيرو. طبعا انتوا عارفين لما اجي ارسم السيركتس بتاعتنا في الالكترونكس مش بنحب نرسم السيركت بالشكل ده. السيركت بالشكل ده انك تطبق كي في ال فيها حاجه سهله قوي، لانك قدامك واضح قوي ان انا بمشي في كلوزد لوب بالشكل ده. فلو جيت اطبق كي في ال، ونفترض مثلا هبدا من النقطه دي كده وهمشي في الدايركشن ده، بقول لك انا هتاخد طبعا كل فولتج باشارته. فانا هنا داخل في الفي دي دي، داخل في السالب بتاعه، فهكتب هنا ماينس في دي دي. وبعد كده انا ماشي مع الكرنت هنا اهو، انا كده ماشي مع الكرنت وهنا ماشي مع الكرنت، فهاخد الاي دي في الار دي والاي دي في الار اس بالموجب. السهم هنا بتاع الفي دي اس ده، السهم ده بيشاور من الموجب للسالب، فاي وقت هرسم لك فيه السهم ده بالشكل ده تعرف ان هو بيشاور من الموجب للسالب. فبالتالي الفي دي اس برضو انا داخل في الاشاره الموجب بتاعته، فبالتالي برضو هحطه هنا بالايه، هحطه هنا بالموجب. زي ما قلت بقى احنا مش بنرسم السيركتس بالشكل ده، في الغالب بنشيل الفولتج سورسز دي كده اهو ونعوض عنها بسيمبل الفي دي دي بالشكل ده، وده بنعمله مع اي دي سي سورس في الحقيقه. فعندي الجراوند تحت وعندي الايه سيمبل بتاعت الفي دي دي فوق. التو سيركتس زي بعض بالظبط، مفيش اي فرق ما بينهم. طب لما اجي اكتب كي في ال دايره زي دي اكتبها ازاي؟ احفظ مني بقى الطريقه دي هتسهل عليك الدنيا وما تغلطش وانت بتكتب كي في ال ايكويشنز. بتبدا بفولتج انت عارفه، هبدا بفي دي دي واقول في دي دي يساوي، تكتب في دي دي يساوي، وبعد كده تفضل ماشي لحد لما توصل للجراوند، مش لحد لما تقفل اللوب، لا، لحد لما توصل للجراوند. طب ليه؟ لان اوريدي اصلا الفولتج ده جيفن ريلاتيف للجراوند، فلما اوصل للجراوند يبقى انا كده قفلت اللوب بتاعتي. فانا همشي مع السهم اللي انا رسمته ده لحد لما اوصل للجراوند. او طبعا واضح جدا ان همشي هنا مع الكرنت، فبرضه الفولتج دروب اللي على ار دي وار اس هيكون بالموجب، وبرضه الفولتج بتاع في دي اس هيكون بالايه؟ هيكون بالموجب. فهكتب هنا في دي اس بالموجب واي دي في مجموع المقاومات برضه بالموجب، يبقى انا كده كتبت معادله كي في ال بتاعتي.
لما يكون بقى عندنا مجموعه من الريزيستورز اقدر اجمعهم الايكويفالنت ريزيستنس لو هم ان سيريز، فالايكويفالنت هيبقى المجموع بتاعهم ببساطه. عشان كده بقول ان اكبر واحد هو اللي هيدومينيت. لو هم ان باراليل ففي الحقيقه الايكويفالنت كوندكتنس هتبقى مجموع الكوندكتنسز، يعني الجي ايكويفالنت بتساوي جي 1 بلس جي 2 الى اخره. طبعا الجي زي ما احنا عارفين هي ايه؟ هي مقلوب الار. ودايما لما يكون عندك برانشز ان باراليل الاحسن انك تستعمل الكوندكتنس. يكون عندك برانشز ان سيريز الاحسن والاسهل انك تستعمل ريزيستنس. طبعا الباراليل كومبينيشن ده بيخلينا نقول ان في الباراليل ريزيستورز السمولست ريزيستور هو اللي هيدومينيت. الكلام ده بيجرنا للكلام بقى على الفولتج ديفايدر وعلى الكرنت ديفايدر. الفولتج ديفايدر يعني ايه؟ لو عندي فولت زي الفي دي دي مثلا هنا اهو وبيتقسم على كذا مقاومه وعايز احسب الفولت اللي هو هنا في اوت، هيساوي ايه؟ هيساوي التوتال فولتج اللي هو الفي دي دي مضروب في المقاومه اللي انا عليها ومقسوم على مجموع المقاومات كلهم. انا هنا على المقاومه اللي هي R3 مجموع المقاومات هي R1 بلس R2 بلس R3. لما اجي احسب بقى الكارنت ديفايدر في بقى طريقه خطا مش عايزك تستعملها، اللي هو بيقول لك خد المقاومه اللي انت مش ماشي فيها على مجموع المقاومات. الطريقه دي غلط وما تنفعش غير لو انت عندك تو ريزيستورز فقط لا غير. الطريقه جنرال هي ايه؟ لو انا عندي كارنت زي ده وبيتقسم على 3 برانش زي ما احنا شايفين، يبقى وعايز احسب الاي اوت، يبقى الاي اوت بيساوي ايه؟ بيساوي التوتال كارنت مضروب في الكوندكتنس اللي انا ماشي فيها. ما تستعملش ريزيستنس هنا خالص نهائيا، مضروب في الكوندكتنس اللي انا ماشي فيها اللي هي جي 3 مقسوم بقى مش على مجموع المقاومات، لا على مجموع الكوندكتنسز. دي طريقه جنرال اللي اقدر احل بيها اي كارنت ديفايدر. وطبعا سهل قوي اثبت الحاجات دي عن طريق اومز لو وكي سي ال وكي في ال. طبعا في الفولتج ديفايدر انا عندي هنا مقاومات ان سيريز، فزي ما قلنا قبل كده اكبر واحده هي اللي هتدومينيت وهي اللي هتاخد معظم الفولت. العكس بقى في الكارنت ديفايدر انا عندي مقاومات ان باراليل، فبالتالي اصغر واحده هي اللي هتدومينيت واصغر واحده اللي هي ليها ذا لارجست كوندكتنس هي اللي هتاخد معظم الكارنت. عشان كده بنقول دايما ان الكارنت بيحب يمشي في الليست ريزيستنس باث، بيحب يدور على ايه؟ على الباث اللي ليه اللوست ريزيستنس. وهنستعمل الموضوع ده مع بعض كتير قدام. لما يكون عندك كذا مقاومه زي مثلا R1 وR2 دول اكبر بكتير من R3، هنقول ان الكارنت تقريبا كله بيمشي في ايه؟ كله بيمشي في R3 لو هي اصغر بكتير من R1 وR2. خدنا برضه في السيركتس ثيفلين ايكويفالنت ونورتون ايكويفالنت. كان بيقول لك ايه؟ بيقول لك لو انت عندك 1 بورت سيركت. يعني ايه 1 بورت سيركت؟ يعني سيركت ليها منفذ واحد فقط لا غير. ادي السيركت بتاعتي اهي ليها منفذ واحد. اقدر ابسط السيركت دي الى فولتج سورس وسيريز ريزيستنس. طب ازاي احسب الفولت ده؟ الفولت ده اللي بنسميه ثيفلين فولتج ما هو الا الاوبن سيركت فولتج. يعني بحسب الاوبن سيركت فولتج اللي خارج من الدايره هو ده الفي ثيفلين. طب ازاي احسب السيريز ريزيستنس اللي هي الزد ثيفلين؟ بعمل دي اكتيفيشن لكل الاندبندنت سورسز. خد بالك الاندبندنت فقط لا غير. لو انت عندك ديبندنت سورس بتسيبه زي ما هو موجود وتحسب الايكويفالنت امبيدنس هي دي الزد ثيفلين، وبالتالي اقدر ابسط الدايره بتاعتي للشكل ده. اقدر اعمل بقى نفس الكلام في نورتون ايكويفالنت، بس بدل ما عندي فولتج سورس وسيريز ريزيستنس انا عندي كارنت سورس وباراليل ريزيستنس. ازاي احسب الكارنت ده اللي هو بنسميه النورتون كارنت؟ بحط شورت سيركت في الاوتبوت واحسب الشورت سيركت كارنت. اس سي دي معناها شورت سيركت و سي معناها اوبن سيركت. زد نورتون بقى هي بالظبط زي زد ثيفلين، بعمل برضه دي اكتيفيشن لكل الاندبندنت سورسز وبحسب الايكويفالنت امبيدنس. ايه العلاقه ما بين الثيفلين موديل والنورتون موديل بالنسبه للامبيدنس؟ زي ما قلنا هما الاثنين ليهم نفس الامبيدنس بالظبط. بالنسبه للثيفلين فولتج احنا اتفقنا ان الثيفلين فولتج هو عباره عن ايه؟ هو عباره عن الاوبن سيركت فولتج، فهو عباره عن الفولتج اللي انا شايفه هنا اهو لما يكون الاوتبوت اوبن سيركت. طب الفولت ده بيساوي ايه؟ اومز لو بيساوي الكارنت مضروب في الايه؟ مضروب في الريزيستنس. كده بنقول ان الفي ثيفلين بيساوي ايه؟ بيساوي الاوبن سيركت فولتج بيساوي النورتون كارنت مضروب في الايكويفالنت امبيدنس اللي هي زي ما قلنا في النورتون والثيفلين زي بعض. خدنا برضه في السيركتس السوبر بوزيشن ثيرم، ودي معناها ايه؟ معناها ان انا لو انا عندي لينير سيركت فبالتالي مش لازم اتعامل مع كل السورسز بتاعتي على مره واحده. انا ممكن استفرد بواحد واحد واحل دايره لكل واحد على حده وبعد كده اجمع الحلول دي مع بعض. لو عايز احسب النود مثلا الفولت عند نود في اوت احسب في اوت للسورس الاولاني اسميها في اوت داش، في اوت بالنسبه للسورس الثاني اسميها في اوت دبل داش، وفي اوت بالنسبه للسورس الثالث اسميها في اوت تريبل داش. مجموع الحاجات دي كلها هيديك الايه؟ هيديك الاوتبوت فولتج اللي انت عايزه. فبنستعمل بقى الموضوع ده كتير قوي في السيركتس بتاعتنا لما نيجي نفرق بين الدي سي اناليسيس وما بين الاي سي اناليسيس. طبعا لما اجي اعمل دي اكتيفيشن للسورسز بتاعتي بعمل دي اكتيفيشن للاندبندنت بس بسيب الديبندنت زي ايه؟ زي ما هو.
معنى ان انا اعمل دي اكتيفيشن يعني اقفل السورس. فلو هو فولتج سورس هخليه شورت سيركت يعني فولت بزيرو، ولو هو كارنت سورس هخليه اوبن سيركت يعني كارنت بزيرو. طبعا زي ما قلنا ما بنعملش دي اكتيفيشن للديبندنت سورسز. بتحل الدايره فور افري سورس، بعد كده تكرر الموضوع ده مع كل مع كل سورس انت عايزه، ويتعادل الحلول في الاخر زي ما قلنا هنا اهو. تعالوا ناخد المثال اللي احنا بنستعمله كتير بقى عندنا في السيركتس، ان احنا نفرق بين الدي سي والاي سي. عندي هنا امبليفاير سيركت فيها 2 دي سي سورسز في الحقيقه. ادي اول سورس اهو، وادي تاني سورس. اتفقنا ان ده عباره عن دي سي فولتج سورس متوصل متوصل بالجراوند زي ما اتفقنا. هعمل احل الدايره مرتين. مره هاخد الدي سي سورسز دول بس، فبالتالي هقفل الاي سي سورس بالشكل ده كده، احط مكانه شورت سيركت هنا اهو. والمره الثانيه بقى هعمل العكس، هقفل هقفل هنا الدي سي سورسز، اشيل ده واحط شورت سيركت، واشيل ده واحط شورت سيركت. ومعنى ان انا اشيل الفي دي واحط شورت سيركت يعني هستبدل الفي دي هستبدل الفي دي بجراوند، وهسيب هنا الاي سي سورس بس. فبنسمي دي الدي سي اناليسيس او دي سي ايكويفالنت سيركت، وبنسمي دي الاي سي اناليسيس او الاي سي ايكويفالنت سيركت. خد بالك طبعا عشان اطبق سوبر بوزيشن في الحقيقه لازم تكون الدايره بتاعتي لينير في الحقيقه. فانا بطبقها ازاي في الدي سي والاي سي؟ وانا عندي احنا عارفين المصفت بتاعي هو نون لينير ديفايس. طبعا زي ما احنا عارفين الاي سي سيجنال بتكون سمول سيجنال، فانا بلينيرايز الدايره اراوند الاوبريتنج بوينت بتاعتها. عشان كده انا لازم اخد كل الدي سي سورسز مع بعض في مره واحده عشان احسب الدي سي سوليوشن او اوبريتنج بوينت، واروح الينيرايز الدايره بقى عند دي سي سوليوشن، واعمل السوبر بوزيشن بالنسبه للسمول سيجنال اللي هي الاي سي سيجنال. وان شاء الله هنتكلم برضو عن الموضوع ده بالتفصيل اكتر قدام. خدنا مع بعض برضو الكاباسيتنس، واحنا عارفين الفاندامنتال ريليشن بتاعه الكاباستور ان الكيو بتساوي السي في الفي. كل ما ازود الفولت اللي على الكاباستور كل لما التشارج اللي عليه هتزيد، وثابت التناسب هو ده اللي بنسميه الكاباسيتنس. لو فضلت المعادله دي بتديك الكرنت هو دي كيو باي دي تي او سي دي في باي دي تي. لو انا السيجنال بتاعتي عباره عن ساينوسويدال سيجنال بالشكل ده، انتوا عارفين طبعا لو انا كتبت اي اس جي اوميجا تي اقدر افكها لكوزاين بلس جي اوميجا ساين، فبالتالي الكوزاين هنا هو عباره عن الريل بارت بتاع اي اس جي اوميجا تي. فور سمبلسيتي بقى لما بنيجي نعمل الاناليسيس بتاعنا بنهمل موضوع الريل بارت ده، بناخد السيجنال ان هي السيجنال دي كده، ونبقى عارفين بقى ان انا لو انا عايز اخد السوليوشن بتاعي لازم اخد الريل بارت في لازم اخد الريل بارت في الاخر. طب ايه ميزه ان انا اكتب السيجنال بالشكل ده؟ ميزه ان انا اكتب السيجنال بالشكل ده ان انا بخلي عمليه بقى التفاضل اللي تظهر معايا عمليه سهله جدا. ازاي؟ لما اجي افاضل هنا دي في باي دي تي هيحصل الجي اوميجا هتنزل لك تحت هنا اهو. هتلاقي هتلاقي ان انت عندك الفولت اللي انت حاطه زي ما هو اهو، الفولت اللي انت مدخله كده زي ما هو مضروب في جي اوميجا سي. من هنا بقى اقدر اديفاين الامبيدنس بتاعتي من اومز لو. الامبيدنس هي عباره عن الفولت على الكارنت، عشان كده بقول بقى بالنسبه للكاباستور ان الامبيدنس بتاعته بتبقى 1 اوفر جي اوميجا سي. ده لو انا شغال في فريكونسي دومين. لو عايز اشتغل في الاس دومين اللي هو بتاع لابلاس بشيل الجي اوميجا دي واحط مكانها واحط مكانها الاس، فبقول ان الكاباستور بتاعي اما 1 اوفر جي اوميجا سي اما 1 اوفر اس سي. لو انا خدت الماجنتيود بقى دي اللي بنسميها رياكتنس بتاعت الكاباستور اللي هي 1 اوفر اوميجا سي. طبعا زي ما احنا ملاحظين الريليشن انفرسلي مع الفريكونسي، فبالتالي لو انا عندي فريكونسي كبيره قوي هتبقى اكس سي بتند تو زيرو، واقدر اعتبر ان الكاباستور اكنه شورت سيركت. والعكس لو الفريكونسي صغيره قوي اكس سي هتند تو انفينيتي، واقدر اعتبر ان الكاباستور بتاعي اوبن سيركت. طبعا نفس الكلام بقى يسري على الاندكتور، بس كل حاجه بالعكس، ولكن بسبب ان احنا بقى مش هنستعمل اندكتورز كتيره في الكورس بتاعنا فهيكون معظم تركيزنا على الكاباستورز. لما اجي اعمل بقى كاباستور كومباينيشنز نتيجه ان زي ما شفنا ان الاكس سي بتكون انفرس مع الكاباستنس. الاكس سي بتاعتنا اهو بتساوي 1 اوفر اوميجا سي انفرس ريليشن مع الكاباستنس، فبالتالي بيكون عكس العلاقه بتاعت الريزيستورز. فلو عندي ريزيستورز كاباستورز ان سيريز هستعمل معاهم معادله الريزيستورز ان باراليل، والعكس لو عندي كاباستورز ان باراليل هستعمل معاهم معادله الريزيستورز ان سيريز. فهنا بنقول ان هيبقى اصغر كاباستور هو اللي هيدومينيت في السيريز كومبينيشن، وهنا هقول ان اكبر كاباستور هو اللي هيدومينيت في الباراليل كومبينيشن. بكده نكون خلصنا السيركتس ريفيو. ان شاء الله في الجزء الجاي من المحاضره هنشوف مع بعض السيستمز ريفيو.